zu setzen. Und wir haben heute das Ergebnis gesehen. Es hat natürlich die eine oder andere Situation gegeben, wo das noch nicht alles hundertprozentig geklappt hat. Aber ich bin sehr zufrieden mit der Leistung der Mannschaft, weil sie alles rausgehauen haben. Und wir waren sehr kompakt, haben schöne Tore erzielt. Und ich glaube, wir haben verdient dieses Spiel gewonnen. هو بيقول احنا لعبنا ماتش قوي جدا ضد خصم عنيد واستعدادنا للمباراه كانت ممتازه، شفنا هما بيدافعوا وبيهاجموا ازاي وخلينا لعيبتنا وعديناهم اعداد جيد جدا، والنتيجه زي ما انتم شفتوا اداء عالي، نتيجه عاليه. وانا كمان لسه شايف ان في كذا موقف ممكن ان احنا نلعبهم احسن من كده، وانا هكلم الفريق طبعا، مش كل حاجه شفناها كانت كويسه، ولكن في كذا موقف هكلم فرقتي عليه وخليهم يستعدوا وينفذوه احسن من كده. انا مبسوط وسعيد باداء لعيبتي النهارده، ادوا اداء رجولي جدا، عملنا واحرزنا اهداف ممتعه وشكلها حلو، فوز مستحق النهارده لينا.